علم الدين الضروري. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. يقول الله تعالى: والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. تعدوا يعني تجاوزوا الحد الشرعي. لذلك يا أحباب من محرمات الفرج أن يستمني، ويسمى هذا العادة السرية، إخراج المني بنحو اليد، وهذا حرام. وكذلك عرف من هذه الآية حرمة السحاق وهو ما يحصل بين النساء، كذلك من مداعبة بشهوة، وهذا لا يجوز وهذا حرام. وأيضا من يجامع امرأته وهي في الحيض، هذه من الكبائر، أو وهي في النفاس، وهذا أيضا حرام، أو انقطع دم الحيض والنفاس ولكن لم تغتسل، كذلك حرام، أو اغتسلت ولم يصح غسلها، يعني كأن تركت النية مثلا وهو علم بذلك، فحرام عليه أن يجامعها. ومن معاصي الفرج يا أحباب التكشف عند من يحرم نظره إليه، كما ذكرنا في معاصي العين، يعني أنا لا أكشف عورتي أمام من لا يحل لي. فاحذروا خصوصا عند الذهاب للأطباء. وقد ذكر العلماء ترتيبا للمرأة إذا أرادت أن تذهب لطبيب، لا تذهب فورا إلى الرجل إذا كان هناك كشف عورة، وإنما تبدأ بالماضي كان هناك أطباء صغار، هذا في أيامنا لا نعلمه. تذهب إلى امرأة مسلمة، فإن لم تجد فامرأة كافرة، فإن لم تجد فرجل مسلم، فإن لم تجد فرجل كافر، هكذا الترتيب. ولا تكشف إلا الموضع الذي يحتاج للكشف عليه. كثير من النساء يكشفن بلا ضرورة عند الأطباء، حتى عند الطبيبات تكشف ما بين السرة والركبة لغير حاجة شرعية، فليحذر، فإن مثل هذا سبب لنزول البلاء عليهن. الله يحفظني وإياكم.